السلام عليكم. انا نوري لخويا هذيك ماشي ضفيرة اخاي، هذيك ماشي هي ضفيرة ولكن تتخرص هكا. شوف ماشي ضفيرة، ما نسميوهاش ضفيرة، هذه مخرصه كتخدم جوج سفايف. انا تحسب لي ضفيرة الصراحة الله، ولكن من بديت كنشوف فيها لقينا راسنا كنا كنلعبوا بها في الصغر. المهم هادي تجيب جوج سفيفات بحال هاد على حساب العرض اللي عندك، ماشي ضروري يكون هاد العرض ولا داك العرض اللي شفتي. ها انت غنطوي هذا هكا، ها شتي ندور هذاك غير باش نديرو دابا داك العقيدة، تفاهمنا؟ غير باش كنديرو داك العقيدة هادي، واخا ما ديرهاش ماشي مشكل، انا بغيت نديرها باش نشد العقيدة من التحت وصافي. ها دابا شتي منين طوينا هذا هكا، غنقبطو هذا هكا وغادي نطويوه حتى هو. ها كنخشيوه هنا، ها تندخلوه من هذا، تفاهمنا؟ ونجر هادي هاي باش تزير عليه، تفاهمنا؟ عاوتاني هذا غادي نطويه هكا على جوج وندخلوه هنا، تقلب لك السفيفه تبقى تخدمها على جهة واحدة. ها ها شتي عاوتاني هذا ندخلوه هنا، نزير على هذا. شتي هادي ماشي ضفيرة، هادي كتبرزط. كاين شي ضفاير اخويا تيبرزطو دابا، عرفتي علاش؟ دابا كاين شي ضفاير بالماكينه وحنا تنبقاو نشوفو فيهم تحسب لنا راهم باليد وكيصعاب علينا الشغل. شي هكا غادي حتى كتصوب سفيفه جديدة. هادي راه كيديروها واقيلا الله اعلم الا شفتها انا كيديروها في السفايف ديال الجلابه واللبسه، فاهمنا؟ هادي كيخدموها بالجلابه واللبسه. غير شي واحد دابا شاط له داك السفيفه وخدم بها داك المضمه، هذا هو ماشي مشكل. انا اللي قديت عليها راه كنوصلها لكم، اللي ما قديتش عليها ما عندي ما ندير. حنا ما تنعرفوش الكلشي اخويا. ساهله دابا انت صنايعي تبارك الله، غادي تشوفها تعرفها، فهمتيني؟ غادي تعرفها غير الضريبات الاولى. بغيت نكبر شي شوية الضربات حتى تبان الشكيل باش ناس اخرين يفهمونا شنو كنقصدو. ها انت شفتي كي دايرة. نتمنى من الله نكون فسرت لك هو هذاك الشرح مزيان، تفاهمنا؟ ها ديما تلقى بطغيه هادي طويها على جوج، ما تقلبش تعصيبها هكا تدورها هكا ولا هكا باش ما تخرجش. ها باش كتعطي داك الزواقه مقاده صافي. نجر هادي نزير عليها ونجر حتى هادي شي شوية اللي من التحت نزير عاوتاني هادي كذلك. ها ايوا هكا كتسهل الخدمة. ها في الاخر ندير لها باش ما تخرجش. ها فهمنا؟ السلام عليكم وتهلا في راسك. مرحبا اخي، على الراس والعين.